قلت لكم كبيدات، قالت لي عندك une inflammation في la thyroïde و بسبب هاد l'inflammation، يعني كما قلنا شي حاجات كي attaquer la thyroïde ديالي ولا thyroïde ديالي. داكشي علاش نيت عطات هاد النفوخيه هادي كبيدات كامله، شفتوها؟ Voilà، et la thyroïde ديالي قالت لي ما خداماش. داكشي علاش ال moral مخربق، مرة عيانه، مرة عندي énergie، المهم ما رانيش مزيانه. قالت لي ضروري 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 تاخدي الدواء، sinon غتبقاي ديما عيانه، sinon غتبقاي تزادي في الوزن بواحد الشكل اللي كبير، sinon غتولي تنعسي بزاف، ولا المهم بزاف ديال التخربيقات. Du coup قالت لي obligé تاخدي الدواء. عطاتنا كبيدات ديالي الدواء. هذا هو الخبر اللي خايب. Du coup la thyroïde ديالي ما خدامش مزيان. الخبر اللي زوين هو غير باستعمالي للدواء.